السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واليوم فيديو جديد وهو بيانو مال اطفال، جابونا اياه. اللي جابه ابو عباس، تحية لابو عباس من هذا الفيديو. هاي اول شي ندق مويه كاسريها جهال، هاي لازم نرتبها. راح نشوفه هو هسه ما يشتغل. هذا متشاك عاطل، راح نفتحه واجيكم. هنا بعد ما فتحت الطبق مالته، فتحت جميع البراغي داير مدايرة، توكل على الله ونبدي ناخذ نظرة عليه. يعني أول ما أشوف هسه أني بالفيديو، يعني هذا واير مقطوع، هذا مال البطارية، يعني مبين واضح. بس هو الجهاز هسه مدا يشتغل عندنا، لا بالفيشة ولا هاي، يعني هذا واضح ما له دخل. هذا الكارت مكسور القاعدة مالته، راح نجيب الدنافيز ونفتحه. ناخذ لنا نظرة عليه هيجي أولية نشوفه. خلي الشاحن بيه ما اشتغل. نجيب الجهاز الأول نخليه على 20، ونبدي نشيك الدخول مال الشاحن أو المحولة. موجودة 6 فولت موجودة، بس هو الجهاز مدا يشتغل. هسه لازم نشيك شوف بعد نقلب بالكارت نشوفه. هذا خلال هسه ما قلبت أنا، اتضح يعني بأنه هذا الشريط في 4 وايرات، 2 من عندهن مقطوعات. راح الحمهن بالكاوية وارجع لكم. هنا أنا هسه لحمت الوايرات، نظفت المكان وشكلت المكان، لحمتها من هنا. رجع كنا ما نفس الشي. هسه هم بجي أشيك واربط الشاحنة. نخلي الفيشة لبعد الوايرات هذني، خاف تكهربا ويصير شورت بيه. شغل ماكو نفس الشي. ارجع اجيب الافوميتر وابدي اشيك خروج الكارت. راح اشيكه من اليم هذا الكيبل ابو ال4 اقطاب. انا عندي زنر دايود مكتوب عليه 5 فولت، راح اشيك عليه ماكو، يعني ماكو اي فولتية ماكو. هنا يعني
خلال الشغل يعني عرفت بأنه هذا الجاك مال الفيشة خالع من الكارت. تدرون انتو أطفال ويلعبون بيه ويجرجرون بيه، فمقطوع على حواخر الفيشة. هذا الخلل اللي حنطفه داير ما دايرة، يعني القاعدة مال المأخذ مال هذا داير ما دايرة طاق، يعني ما دا يوصل. فلحل أجيب كايو ولحمة، لحمة طبعا كل زين لازم تلحمة، لأنه هذا يعني أطفال من يشغلون الجهاز يخلون الفيشة يخلوها أكيد قوي ونوبات يجرجرون بيه. وأصلا هو قلنا إحنا القاعدة مالته مطاقة، أكيد طقت نتيجة العنف اللي جاي من الأطفال، لأنه يجرجروه. ما بعد لحمناه، أبدأ أخلي الفيشة وأشغل، يعني أكو صوت تسمعونه ما شاء الله. حتى الشاشة اشتغلت، هذا طفيته شغلت، أطفي مرة اللوخ نشغل كلش اوكي، شغله كلش جيد. هسه راح ابدي ارتب بيه على مود اكمل الشد مالته. اول عملية اقوم بيها هي اجيب سيم، قطعة سيم، واخذ القطعة اللي اريدها، يعني سلك هذا مال واير، واجي اعوجه اخذ القياس مال هاي الليطة مال الدقمة، اعوجه عليها وابدي الحمه على الدقمة، خلي احط هاي جوا على مود تصير نفس العلو ويا الباقيات. وابدي اجيب الكاوية والحم السيم عليها على الدقمة. هذا السيم راح يصير هو مصد إلها للدقمة على مود ما ترتفع أكثر من الباقيات. لحمته زين هسه. شغله أجيب السيليكون على مود أثبت هذا الكارت، لأن يعني القاعدة مالته مكسورة. أجي أعدل الوضعية مالته وأخلي السيليكون على مكان الكسر. أجي أعدل الكارت عدل، أجيب الورقة مالته وأشده، هسه ثبت. هذا الورقة راح أشدها، بعد ما أكمل ربط راح أجي أخلي له بعد سيليكون زايد على مود بعد من النواد يصير قوي.
ما يكفي بس أخليه، لازم احنا قلنا اللي دا يتعامل مع هذا البيانو أو هذا الجهاز هم أطفال، والطفل بطبيعة الحال هو حرك، فيحتاج بأنه نقويها شوية هاي. هنا بعد ما أضفنا الكمية الكافية أجي هنا أنا ربطت وايرين، يعني طولتهن مال البطارية، وأبدي أتيبهن هذني لحمتهن. هنا أنا كملت الوايرين ذني لاحمهن، خليت لهن قطع إضافية لأن كانت كلش صغيرة. أبدي أجمعه، فراح أشد براغية كلها بكملة وارجع لكم. وهنا كملت وما بقى علينا غير الفحص. أخلي الفيشة وأبدي أشغل الجهاز. السويتش الرئيسي اشتغل، جينا أعزف عليه. أنا ما أعرف أعزف بس يعني شغله زين مرتب. ما أعرف أعزف فيه. جابكم ويستاهل أبو عباس، تحية لأبو عباس، وخليه البتة على مود تستعمله. السلام عليكم.